ملكات أسطوريات سيتم تذكرهم في التاريخ على أنهم أكثر المغويات فتكا في كل العصور. لقد كانوا أكثر النساء المرغوبات والأكثر إغراء في تاريخ العالم القديم، وكان لديهن الكثير من الأنوثة والجاذبية الساحرة التي تسلب أعتى الرجال عقلهم، ولكنهن أيضا يتمتعن بشهية لا تصدق للحياة الجنسية. أولهم الملكة المصرية الأسطورية كليوباترا، أسطورة الجمال والجنس كما يصفها البعض. على الرغم من أنها لم تكن ذات جمال خاص، إلا أن الملكة المصرية كليوباترا على مر القرون تعتبر واحدة من أكثر النساء جاذبية في كل العصور. كانت لطيفة ورائعة، وكانت تغري الرجال بعطور خاصة تأتي من بلاد الشرق. كان عنقها أملس وشعرها أسود طويل وشفتين ممتلئتين. باختصار، كانت امرأة مكتملة الأنوثة، وبسببها كان الرجال مستعدين لقتل أنفسهم من أجلها. بالإضافة إلى مثل هذه الصفات، كانت للملكة كليوباترا نظرة ثاقبة لمهارات الحب السرية. ذكرت بعض المصادر أنها منذ أن كانت في 12 من عمرها، عندما رزقت بأول عشيق لها، استخدمت الجنس كمصدر للمتعة، ولكن أيضا كمصدر للقوة. ويقال إنها بنت معبدا أطعمت فيه عشرات الأولاد والعبيد بمختلف المنشطات الجنسية، ومعهن كانت تمارس الأسرار المثيرة التي تعلمتها من بائعات الهوى في الإسكندرية كل يوم. هناك بيانات تشير إلى أنها تمكنت خلال ليلة واحدة من ممارسة الجنس مع 100 رجل. هناك أيضا ملاحظات تقول إن كليوباترا الخالدة أحبت رجلين فقط، الأول يوليوس قيصر، والثاني مارك أنتوني. بسببها فقد قيصر رأسه حتى يوم القيامة، وذهب مارك أنتوني الشجاع بعيدا في حبه حتى أنه مات من أجلها. صعدت عرش مصر عندما كان عمرها 18 عاما فقط، وتنازلت عن حياتها بسبب الكوبرا المصرية. الثانية، الملكة الإفريقية زين غوان التي عاشت في القرن 17 والتي اشتهرت بأنها تقتل العبيد بعد ممارسة الجنس معهم. كانت الملكة زين غوان التي كانت حاكمة إقليم أنجولا الحالية واحدة من أكثر الملكات قسوة مثل النساء الأمازون الأسطوريين، وبالنسبة لهن يزعم أنهن قاموا بتشويه أزواجهن لأنه كان من المفترض أن يكونوا أفضل العشاق. كان للملكة الإفريقية زين غوا حريم ذكر كامل اختارت فيه شخصين كانا يتقاتلان حتى الموت، وكمكافأة قدمت جسدها للفائز، وكان عليها إطعامها من لذة الحب حتى أغمي عليها. بعد الاستيقاظ فاقدة للوعي، قتلت الملكة التي لا تشبع جنسيا عشيقها. لم تقتل الملكة الإفريقية زين غوان أزواجها فحسب، بل قتلت النساء الحوامل أيضا. عالجت غيرتها منهم بسبب عقمها بعد أن اعتنقت المسيحية في سن 77. الثالثة، الإمبراطورة الرومانية تيودورا التي عاشت في الفترة من 508 إلى 548 ميلادية، والتي يطلق عليها المؤرخون عاهرة الأخلاق. نقط منع القانون الروماني السابق أعضاء مجلس الشيوخ من الزواج من الممثلات، ولكن الإمبراطورة تيودورا، وهي امرأة ذات جمال استثنائي وفكر وإرادة، دعت لإصلاحات أخلاقية كبيرة صارمة للغاية بعد زواجها من الإمبراطور الروماني جاستنيان. وفي الوقت نفسه احتفظت بوضع حامية النساء الخائنات من أجل عدم انتهاك القانون الذي يحظر العري الكامل. وكانت تيودور ترتدي قطعة قماش شفافة وفتحت أبواب الجنة ومهارات الحب السرية ل10 من النبلاء الرومانيين في ليلة واحدة بالقرب من روما.